نقول لكم كل عام وأنتم بخير، وعساكم من عوادة وعيد سعيد. يعني مرة من المرات انه جينا نقص بطايق، كانت تزدحم السينمات، انطينا الفلوس وجت دفعه طلعنا برا ولا قدرنا نفوت بالفيلم ولا رجعت لنا الفلوس وانتهى الفيلم واحنا واقفين بباب السينما وراح. انه فد واحد كان فوق السطح، الدشداشه ماله وقعت من فوق السطح، قال هم زين ما اني بيها، كان اني هم وقعت بيها. واحد اخذ البايسكل وياه الحمام، ليش؟ ليش اخذ البايسكل وياه الحمام؟ يركض ورا الصابون. زين ما يصير الصابونه تركض وراه؟ لا هو يركض. ما دام انت حكيت هيك انا راح احكي لك فد موقف طريف. يلا. اكو اب جاد ياكل صمون. ايه. الابن قال له ابني هذا صمون بايت؟ قال له لا والله يابا ساعة ويروح.